السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتي لكم متابعين أينما كنتم. هذا الفيديو مخصص لأبوال. نزل ايدك عن راسها. هاي ثنية، تفرج عليها ما شاء الله تبارك الرحمن. حاطة مو؟ هاي ذرتها حاطة على ابن القوج. على ابن القوج. قلطي راسي. صورة قبل ما تروح. هاي ابو وائل، هاي بنت الثنية جاي اصورها الحاج. هجنت عام الاول. نزل راسه. هاي بنت الغوج مو الكبير؟ ايه. هاي بنت الغوج الكبير الاساسي. بس ضعيفة هجنت عام الاول. هاي وسم غنم ابو حسان. هاي وسم غنم حمد العمر. تركها. ما شاء الله تبارك الرحمن عليه. شيل هيك. هاي مولدة عام الاول؟ هجنت؟ بدأ مقعد حاطه شيء؟ هاي حنت مو؟ ايه لا هاي ما هاي حنت ايه.